Salut les amis, j'espère que vous allez bien. كما تزيتي مرحبا بكم في درس جديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية. الدرس اليوم إن شاء الله هو الدرس الأول من سلسلة التواصل بالنسبة للمستوى المتوسط. يعني زير معايا الصنطة وركز معايا الله يعطيك السر مزيان مزيان مزيان. إلا كنت يلاه بديتي في هذا الدرس هذا سيمو أنك ترجع الدروس السابقين. كاينين 30 فيديو في السلسلة ديال التواصل بالنسبة للمبتدئين، وكاين واحد المراجعة شاملة باش رجعنا كاع ديك الحوايج اللي كنا شفناهم في هذيك السلسلة. يعني تفرج بداك الشيء واجي تكمل معنا. سينون كان النيفو ديالك انترميديير، سواي لي بيانفوني ومرحبا بك وعلى الراس والعين. ما عليك غير تبع معايا لي كونساي اللي تنقول لك، تبع الحوايج اللي تنوريك الله يعطيك السر باش تجيك ان شاء الله لا كومونيكاسيون ساهله ماهله وتبدا ديباني راسك في لي ديفيرونت سيتياسيون ديال لا كومونيكاسيون. الا كنتي انت ولاتي اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك. القناه ديالي انا زيتي الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا تفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. نبداو على بركه الله. حاولوا تركزوا معايا دابا. الدروس شويه غادي يبداو يصعبوا، غادي نبداو ندخلوا في شي حوايج اللي هما زوينين تيسهلوا علينا المأموريه في التواصل. نتابعوا معايا في هاد لافراز هادي اللي غادي نعطيكم. مثلا تنقول لك، ركز معايا، مثلا تنقول لك tu veux manger quelque chose. Tu veux manger quelque chose. تابع معايا. Tu veux manger quelque chose. Tu veux manger quelque chose. قلت لك واش تاكل، هل تريد مأكولات، تريد أكل شيء ما. Tu veux manger quelque chose. تريد أكل شيء ما. المهم تسمحوا لي اللغة العربية. تريد أكل شيء ما. Tu veux manger quelque chose. تابع معايا راك تستر هنايا. دابا هادي فراز جملة عادية، هادي هي جملة استفهامية. دابا هنايا أنا خصني نتعلم كيفاش ندير هاد الجملة، مابقاش ديما حافظ غير هادي ولا تنعرف ندير هادي. خصني نوع هاد لافراز هادي نقدروا نزيدوا جوج ديال الأشكال بنفس الطريقة وتبقى بنفس المعنى. نقدر نقولوا في الثاني، نقدر نشد هنا تنشد لانفيرسون سوجي. دابا هذا نتابع معايا، هذا هو السوجي اي ابخي هذا هو لو فيرب وهذا هو الكومبليمون. ياك هذا هو الكومبليمون. مثلا هذا لو فيرب تنجيبو هو في الاول، تنقول له فو، تندير الشريطه وتنكتب تو، وتنجيب لو فيرب وتنجيب، سمحوا لي، تنجيب الكومبليمون. تنقول له veux-tu manger quelque chose. veux-tu manger quelque chose. نفس المعنى. tu veux manger quelque chose. veux-tu manger quelque chose. نفس المعنى نفس المعنى. وهنا تتبان بانك بروفيسيونيل على هنا، حيت هنا عاديه، ولكن فاش دير لانفيرسون سوجي تتبان بانك ضابط قواعد اللغه الفرنسيه. veux-tu manger quelque chose. تلقاوها ديما هذه القضيه هذه. مثلا تنقول لك vous voulez، تنقول له voulez-vous manger quelque chose. voulez-vous manger quelque chose. فهمتوا؟ الوغ غادي ندوزو ان شاء الله لا ميثود ولا لا تخوازيام ميثود. دابا هاد البروميير ميثود، دوزيام ميثود اي لا تخوازيام ميثود. شوفوا معايا في التخوازيام ميثود شنو تنديرو. تنشدو تنزيدو واحد الاداه سميتها اسكو. الوغ حل معايا معاك اسكو، وتنشد لا فراز الاولى. اسكو tu veux. اسكو tu veux manger quelque. Est-ce que tu veux manger quelque chose. Est-ce que tu veux manger quelque chose. Est-ce que tu veux manger quelque chose. هل تريد أكل شيء ما. هل تريد أكل شيء ما. الوغ لاحظنا نفس الجملة نقدروا نقولوها بزاف ديال لي ميثود. نفس الجملة نقدروا نقولوها بزاف ديال لي ميثود. نقدروا نقولوا tu veux manger quelque chose. نقدروا نقولوا veux-tu manger quelque chose. ولا نقدروا نقولوا est-ce que tu veux manger quelque chose. يعني هنا الدراري الا لاحظنا خصني انا نولي تنتحكم في الجمله اللي بغيت نقولها، نتحكم في الطريقه كيفاش بغيت نقولها. فهمتوني؟ فهمتوش؟ نقدر نقولها بهذيك الاولى، نقدر نقولها بالطريقه الثانيه، نقدر نقولها بالطريقه الثالثه. وكل ما تعلمت انا، كل ما تعلمت الطرق كل ما تنولي مزيان. فهمتوا؟ كل ما تعلمت الطرق تنولي مزيان. هنا فين تنبان انا، تتبان هذيك اللمسه الفنيه ديالي في اللغه، حيت اللغه هي عباره ولا ستركتور ولا الكومبوزون ديال لا فراز ولا هذيك فاش نبغي انا نكون هذيك الجمله. الوغ تتبان اللمسه ديالي، اللمسه الفنيه. فهمتوا؟ مزيان. دابا لحد الان الجمله نقدروا نكتبوها بثلاثه ديال الطرق بجميع البساطه. في جميع الفيديو غادي نبداو نديروها بالطريقه دي ان شاء الله. دابا خصك ترد معايا البال كيفاش دير تجاوب. مثلا فاش تطرح لك جمله بحال هادو، يا اما هذه يا اما هذه يا اما هذه. هاد الجمله هادو الدراري عطيكم السر، هادو تيتسماو هذا واحد لي تيب ديال لي كيستيونمون ولا لي تيب ديال ولا باللغه العربيه باش تيتسمى نوع من انواع السؤال. دابا السؤال في اللغه الفرنسيه كاينين بزاف. كاين كيستيون اوفيرت،
كاين كيستيون فيرمي كاين كيستيون بياجي وكاينين دوطخ كيستيون parmi les questions اللي تركزوا عليهم كيستيون اوفيرت et كيستيون فيرمي هذا كيستيون fermé. C'est-à-dire quoi question fermée question fermée ما تيخليلكش لو شوا في الاختيار تيكون عندك يا اما غادي تجاوب يا اما بوي يا اما بنو حل معايا دماغك لا تكسر بما انه الدرس الاول في السلسله ديال المبتدئين بالنسبه للتواصل خصك تحل دماغك باش تبان لك الامور وتبان لك الطريق حيت الا فهمتي هاد الحوايج اللي تنقول لك انا جو سوي سور سيرتان انك غادي تزيد لقدام ما فهمتيهمش حاول تعاود لا فيديو خلي في كومونتير شنو ما فهمتيش اكزاكتومون نجاوبك ان شاء الله يعني لا كيستيون كاين سؤال مفتوح وسؤال مغلوق سؤال مفتوح تيكون عندك الاختيار في اختيار الجواب فهمتوا سؤال مغلوق ما تيكونش عندك الاختيار تجاوبي اما بنعم يا اما بلا اتفقنا هذا السؤال هذا النوع هادو ديال هاد الاسئله بهذه الطريقه هاد لي 3 كاينين 3 تيتسموا سو سون دي كيستيون فيرمي سو سون دي كيستيون فيرمي الوغ لا ريبونس تيكون سوا وي سوا بنو ولا بسي سي بحال وي اتفقنا الوغ هنا فاش غادي نبغي نجاوب على هاد الجواب هادو كلهم غادي نجاوب عليهم بطريقه واحده ما عنديش عرض ديال الطرق عندي طريقه واحده يعني فاش يتطرح عليك سؤال بحال هكا ولا بحال هكا ولا بحال هكا طريقه واحده هي اللي غادي تجاوب عليهم تتمنى الفكره تكون بات لك ما تبقاش تسطع راسك وتبقى تفكر تقول كيفاش غادي ندير نجاوب عليهم ولا كيفاش ندير نجاوب عليهم يعني طريقه واحده اللي خصك تركز عليها فاش غادي نجاوب عليهم بسيطه جدا تجاوبي اما بوي اما بنو باغ اكزومبل غادي نجاوبوا وي حل معايا دماغك مزيان تو ولا فو تتولي جو شنو عاود tu ou la vous شنو تتولي je alors فاش غادي يقول لك voulez-vous manger quelque chose tu veux manger quelque chose نفس المعنى voulez-vous هضرنا بصيغه ديال البوليتيز ديال الاحترام tu veux هضرت معاك en tant que ami ولا شي واحد تنعرفو هكا اتفقنا مزيان ركز معايا حتى هادو سو سون دي شوز اللي خصك تعرفهم فهمتي في لا كومونيكاسيون داخلي alors tu ولا هاد فو هادي شنو تتولي لي je وهذه هي تتولي جو alors تنقولوا oui je نقدر نقول جوج ديال الطرق بزاف فيكم غادي يقول oui je veux صحيحه 100% oui je veux نعم اريد مزيان كاينه طريقه اخرى بحال نقولوا بلو بروفيسيونيل اكثر احترافيه شنو هي ركز معايا شنو تتقول له وي جو لو فو شنو زدت لو سيتادير كوا لو ضمير تيقول لك ركز tu veux manger une salade ça te dit oui je veux manger une salade ça te dit oui je le veux tu veux boire un café ça te dit oui je le veux ça te dit oui je veux boire un café ما تديش تكرار اللغه العربيه قال لك بغيتي تشرب قهوه ما غاديش تقول له بغيت تشرب قهوه تقول له بغيتها صافي بغيتي تاكل بيتزا بغيتها ما تقولوش بغيت ناكل بيتزا تبدا تطول ما تجيش تكرار لي برونون تيجيو الدور ديالهم زوين لي برونون الضمائر شنو دوروهم تفادي التكرار بور ايفيتي لا ريبيتيسيون اون يوتيليز لي برونون ولي برونون كاينين بزاف كاين لي برونون اون كاين برونون لو كاين برونون إيكغيك كاينين بزاف ديال لي برونون فهمتي ولا فهمتيش كاين برونون كومبليمون دوج ديريكت برونون كومبليمون دوج انديريكت هادو كلهم دروس كاينين في القناه الناس اللي تيقولوا لي مازال عارف ما تلقاوش دروس راه كاينين جميع الدروس راه كاين كتاب 400 فيديو راه ما تفرجش راه موسوعه تفرج حتى تشبع غادي تستافد ان شاء الله الوغ تنقول وي جو لو فو يعني عقل معايا راه تكسر ولا نقدر نقول نو الا قلت نو هنا تنهضروا على لا فورم نيجاتيف ديال لا فراس كاين لا فورم افيرماتيف هو تنهضر بصيغه عاديه لا فورم نيجاتيف تنهضر بصيغه النفي احسن واسهل حاجه في النفي تستعملوا نو با كاينين بزاف كاين نون بلو كاين نون ريان كاين بزاف فهمتوا حنا اللي تنستعملوا دابا بما اننا غير يلاه بدينا في مستوى متوسط تنستعملوا نو با من بعد غادي نوريكم لي زوطخ وكيفاش نديرو نستعملو الوغ تنستعمل باغ اكزومبل تنقول نو لا اريد نو جو ne veux pas non je ne veux pas non je ne veux pas لا أريد non je ne veux pas ne تتحط après ورا السوجي et pas تتحط après le verbe
هادو عقلوا عليهم الله يعطيكم السر. حاولوا تقيدوا هاد الحوايج هادو الله يخليكم، وعقلوا لي مزيان على هاد اللعيبات هادو، عقلوا لي مزيان الله يخليكم. الوغ فاش تطرح لنا شي سؤال بهاد الحوايج هانتوما قيدوا وانا تنهضر، فاش تطرح لنا شي سؤال بهاد الطريقه ولا بهاد الطريقه ولا بهاد الطريقه، لي ريبونس ما عندكمش لو شوا، إليا دو ريبونس، سوا غادي تجاوب وي سوا غادي تجاوب نو. جاوبتي بوي خصك تقول لا فورم افيرماتيف، تقول اون فراز افيرماتيف. جاوبتي بنو خصك تقول لا فورم نيجاتيف، خصك تجاوب اون فراز اللي هي نيجاتيف. ما كاينش عندك لو شوا، ما تبقاش تفكر تقول منين شنو غادي ندير كيفاش غادي نحمر كيفاش، ما كاينش لو شوا. يعني دابا ماك الجميل فاش يعطيك شي جمله بحال هكا جاوبو بوي ولا بنو. قال لك افي فو دي فخير، تقول له وي جي دي فخير. واش فهمتوا؟ قال لك مثلا tu dois partir, tu dois voyager avec tes parents. Oui, je le dois. Ou là, oui, je dois voyager avec mes parents. فهمتوا ولا فهمتوش؟ تيقول لك مثلا، تيقول لك par exemple vous ولا savez-vous nager، تتقول له non je ne sais pas. فهمتوا ولا فهمتوش؟ يعني الدراري على حسب لو فيرب اللي عطاك تتخدم، يعني غير شويه ديال القفازه وشويه ديال القوالب، شويه ديال القوالب. بغيتي تتعلم ما تكونش ساذج بزاف، خصك تتعلم الحيل، حيت اللغه خص فيها حيل. حيل هما انا اللي تنحاول نبسطهم لكم. انا دابا في الدروس ديالي كلهم تنحاول نوريكم الحيل باش ما تبقاش تجيكم هادشي صعيب، حيت نتوما المشكله ديالكم ماشي ما تتفهموش، تفهموا ولكن ما تقدرش تجاوب، ولكن ما تقدرش تعبر. علاش؟ ما عندكش القوالب، ما عندكش هذوك لي زاستيوس اللي تيخولوا لك انك تقول دير القوالب ديال من هنا من هنا من هنا وتقول لهم لي فراز. هادشي اللي كاين. حاولوا تقيدوا الله يعطيكم السر. هذا كان اول درس وريتكم هاد لي زاستيوس هادو. الدرس الجاي ان شاء الله غادي تشوفوا d'autres astuces et d'autres trucs اللي غادي يفاسيليو لك لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز، وغادي يسامبليفيو لك ان شاء الله لا كومونيكاسيون باش تولي كابابل انك تكومونيكي تو سامبلومون في لي ديفيرونت سيتاسيون د لا كومونيكاسيون. ما عليك غير تكونسونطرا مع الدروس ديال الغريك، تبارطاجي لي فيديو مع لا فامي لي زامي في لوطوراج ديالك اي في لي ريزو سوسيو. بارطاجي لا فيديو، سمعتيني؟ بارطاجي لا فيديو، تنضحك معكم. حاولوا تبارطاجيو لا فيديو باش تعمل ان شاء الله الفائده، باش كلشي يستافد، وباش انا تموتيفا ونبقى نكمل لكم ندير لكم فيديوهات اللي ديما غادي يفيدوكم ان شاء الله. حيت نورمالمون هاد الفيديوهات راه تنديرهم نورمالمون مع الجروب اللي تيقريهم نورمالمون ا ديستانس بالفلوس، ولكن تنقول لي مالا ان الناس اللي ما عندهمش كلشي يستافد ان شاء الله، ان كلشي يستافد ورحمه الوالدين. هذاك هو الربح عندنا ان شاء الله. كان معكم مزينتي الامل، نلقى بكم فيديوهات جايه. تنقول لكم السلام عليكم.